كون عندنا هنا هاي ما تشحن. راح افتح ذني الماجنيت مالتها الشحن ما يشحن. راح افتح ذني البراغي الثمانية الداير هذا مالتها على المود افتحه ابدل الماجنيت. ماجنيت ما يشحن قده. هسه افتحه او ابدله. اول ما تجي تجيب هاي تي 8 تفتحها. هاي فتحنا هذا اول واحد رخيناه. هذا هماتين رخي. هذا رخي تي 8 تجي تجيبها براغي 8 تفتحها على مود تطلع الماجنيت. هذا الماجنيت براغي داير مالته ببراغي تجي تفتحين على كيفك. اول مره ترخيهن كلهن بعدين تفتحن. هذا مال السلف. هذا قبق مال السلف. براغيه يصيرن صغار 3 صغار ذني براغيه. ولا عجبك الفيديو اشترك بالقناة وفعل الجرس على مود كل ما ننشر مقطع فيديو يوصل لك ونفيد العالم احنا. هسه هذا ننفتحن تجي على كيفك. على كيفك دقات خفيفة بالبلايس. ضرب منا هاي منا على مود هذا ما يطق. هيجي دقات خفيفة تجي شو تسوي على كيفك. هيك تسوي على مود يطلع القبق. هسه هذا طلع القبق. هذا عندنا دشلي مال السلف ما علينا بيه. هذا عندك واشر. هذا واشر شوفه. هذا يقعد هنا ما علينا بيه. خل اجيب قطيه احط بيها البراغي. هسه ايش عندنا؟ فتحنا هذا الدشلي. هذا الدشلي يقعد هنا مال السلف. هذا هم يقعد هنا. هذا هسه ذني نجي نفتح هذا البرغي. هذا البرغي نفتحه على كيف نشرح لكم على كل شيء تدللون على انواع الدراجات. نشرح لكم ستوته دراجه كهربائيات اشكال. ما ادري والله سعيد. والله خاف يجيك هسه فتحنا القبق. هذا القبق ما يطلع او كلش قوي. هذا القبق ما يطلع. اكو برغي هنا 8 صغير ترخيه على كيفك تفتحه. تفتحه على مود القبق يطلع عندك القبق. لا تسحب القبق راح يوقع دهن. جيب طاسه. جيب طاسه خليها هنا على كيفك. يمنى يسرى يمنى يسرى يمنى يسرى يمنى يسرى يمنى يسرى على كيفك. راح يطلع القبق. القبق تفتح البراغي. هذا اكو برغي عندنا شويه طويل. هذا منه اكو برغي طويل. هذا منه طويل تفتحها على كيفك. هذا منه برغي. هذا برغي هماتين طويل تفتحه. برغيين طوال. يجي واحد هنا يمن يما مال الجير. يجي هذا الاخ تفتح يجي هسه بسهوله. راح تجي تقلبه تخليه هنا. هذا ليش ما ينطي شحن وياي؟ هذا ليش ما ينطي؟ ذني مال شحن. ذني اثنينات مال شحن مشاهديني الكرام. وهذا مال ناريه. يجي طب العقل يخرج لي الكويل بلك. هذا اسود خط احمر. هذا مال شحن. هذا مال شحن. هو هذا جديد مبدلي بس تجاري. هذا مال حساس مشاهديني الكرام اعزائي. هذا مال الحساس بارد جسم يصير على البارد مال الجسم. وين يخرج من الكويل؟ هذا الكويل. هذا الكويل يجي يعطيك ناريه. هاي الطاسه. هاي بيها ليطه الطاسه. هاي الطاسه بيها ليطه. هاي السنتر مثل السنتر يجي هنا. هذا مال الحساس يطب. يطب وين؟ يطب هنا يطلع على العقل. صور لي العقل. هذا العقل شوف. هذا الني. هذا فلاش اشاره ما علينا بيه. هذا الني وايراته. هذا حساس بارد جسم تطفيه. هذا كلهن الالوان كل من على لونه. هذا اسود ساده خط ابيض يطفيها. هذا اسود خط احمر. هذا ناريه. هذا يخرج يدخل نار يخرج منها. هسه احنا مو ينطينا. هذا هسه جديد الماجنيت. اجى الولد يريد ارد افحص لها ما بيها ما بيها ما تشحن. للباتر ما توصل شحن. ذني مال الشحن. اجيت فتحت الماجنيت لقيته هذا مال الشحن. شوف استاذي. شوف عزيزي المشترك. هذا شنو؟ هذا حماوه. هذا شنو؟ ضارب عده مال الشحن. هذا اللون مالته الاصفر مال الشحن. وهذا اللون مالته تقريبا برتقالي هيك لونه وردي فاتح. هذا ايش راح اسوي؟ ما راح اخسره. خطيه الولد ما راح اخسره. راح الحمل اياه بالكاويه. الحمل اياه بالكاويه لان هو خطيه مبدل استوى جديد.
وما اريد اخسره، بس هو هاي الغراض كلها تجاريه. هذا راح اخذه الحمه بالكاويه على مود ارجعه يحط الشحن.